صلاف نكش دي زيتا قلب برشا خدام زيتا كيزهن دي بس باش ما كاين دي تشو حالينا يلاك بصناعية يعني وقتي ريفيو زيتا كيزهن بحالينا دي افوغرم كما كاسكا كده شتيني دي زيتا كيزهن دي عملياتنا في كاسكا كده صدن مسار آسا ببيني هما كيبترش دقيقة كده وصامي تحليت هم فهمي حاليا يو باشترا وصمرا بحالينت يعني كانت ميكرو دانا وشام كالينن فايدة نومينت دي مسألة خوشش بو وبري أست كما كازيك من الزيت اللي هو البنكتويتا وشتنجي ميكرا كازيك وصا شبو بس بشكل بسربر بوي تشكو هسبني بستم أصلا ما بيو هلي هتياها دي بيش ما نكا كوديش كما دكال زيتو كيسا هنده بس بيت أولي أسلو شكم ومساجة كي بوشكم بري أس زيتي كاربين جو دين بينا زيتي أو بايك خلاك كازيك خلاك كري بلكي يعني زينيته شاكرا أبخو يعني مش شاكر بولا ولا ومن كرا كازيك كان بينك خوشا جيت بس هيك خوشا بود يعني فيت بيتا شاكرا ومساجة كي بوشكم بري زيته شاكر هذا شاكر هنده هيدي كان أوصى وقال كانوا شامود على شيء كي خلت بكارتين أنا وصل راست ووصل بدانت ببا أو خلته برشام ربي همي بيت تداري بس مثلا هيك وصل مثلا هيك وصل أسخو قالك حش أبي شيء كم تشكو وقتي مثلا أسولت كمها همي برش قالت تأخر زين شاطرة ودرست تتشكر ونشتغل يعني هكذا جريك بالبرش برش تتدار وقت تشاتكي ما تظني جريكن بتو تعدل برشخنا كي برشاتي تدار مثلا هي تي وصل بتشكرا وصل هي تي وصل ده برش شكناي تدار وصل أنا كانت جون شاب جالسة كأني برشام بوا شانطرانك أباني أبهمي أهل فيريبو سبا دريج بوي برشام ندرسته جو آیا وصلوا بالي فترة كي أفرانجي هال فيريبو بس برشام ندريج بوي بهمي طبعا برشامون يبوا بين شاش رنجك في صبح كان بس ماكا ورفناش بشتا الصالون نجي بي كورونا تمام كان أخر شاكر لاو يعني نظام جريك نمانت دا همي حليبو وباشا جمرو شاكات يعني خوش غير حتى بني دا خولا خينة وصاب شول كات الدورة الدموية بعربي وصاب وبشتهنجي بمساجة كي بوشيكم وماي 5 دقيقة 10 دقائق هنديش اشتبت مساجة كي بوشيكم بري زي دار برشا خطي از بيجم باشيامو دا بكون من برشا خو صباح ناكري حتى كامل هلا واستراحة كاتن بفترة همي تشكو وقت مروف قالك جا صباح كاتن برشا مروف تصجرت وحشكت بيت وتواريت جا يعني باش بكو على همية هاتي بيكو از صباح كام بشكل كريت برانجي بس با كم نوكاجي دي عندك زيتات كمان كالوي زيتات كيسا عندي عم تشيكري دي زيتات جوجو بكار اينا
تقريبا كوتشكيكي also كمان قلبي وبشتي هنجي زيت بهيفا يا شيرين او جي هر اي كوتشك كمان قلبي والفرد زيت فيتامين اي بكار إنه بس تقريبا دو تشبكة هوصة جلاكوتيلا ويا مركزة هوصة يعني هانك هكا ما تكلفي خلطي ودلو دل بعد مكان ومرشتن زيت الخروع جيب كده تقل اوجدي تقريبا كوتشكيكي كمان چند تیرهیم بینن وخلاص هكر هوا وزيت دينابن هيشن بس زيت وكيسو هندي بكار بينن انجي بس زيت وكيسو هندي وزيت الخروع ان زيت وكيسو هندي وزيت باهيفا انجي بس زيت باهيفا وجوجوبا يعني كيف خنكاوة تشل مال هيا هيشن اي بكار بينن بس وقت النفوسات هيك الدكات يعني فايدة جالك جا لما و او كم يوم تشكري ببرجا دريجة برجا مش باركو يا دريجة وجا يعني ده تيراميكاتا وهني بس هيك برجا تاكل بدون تشي يعني كمتر تشكي كاش ده بكار إنم بس از كم ده زيترا كم دولي كمها بشتيني ده هوصا لا بشتايتنا وارج داش كده هالبرجا كمها هوصا وده دست بكم هوصا ده الهمية ده برجا خري بس كوازون يعني برجا همي زيت بفهمه وشي يعني حالي كان هولينا كانها تشكوس برج خرابت بدا يعني بشتري هولي كانها وصا ودت برا شكم بمساجة كيجيبو شكم دا زيت برج همي باب مينت ودي بده دقة مساجي بشكم سحكاني بفلتر برجم تشوي سروبر ببانجا أبري قهوي بري برجم ناطبة برتقاليات بردا جزارة سطرنجن تمام لازم كرابم دو كازي كوتشكم مش بري حتى بري ولا بجاري دو كازي بن هر جرس بس اي كازي كوتشكم كمسي بس يا شديوي تشكم تشكم من الزيت البرشا خضار
جاش برجا دید برم حوصا كمد گل جام وتسريحة لاستيكته صايد بتشيك وقتی مروف زیت البرچه خودت یا باشتر مروف کتکزیک دا برچه مروفی قش نبید هر نوتصان نرو دروفی رخیه افرخه جی جانات زاوی کیک چبون دیل المهم متکزیک وکی مروفت مالوه از خودی جام ها بوچی می برچه خود تکزیک شو گله کبستر گله لازم کتکزیک راستی صحی داره با برچه یعنی که خود زیتون برچه خود ندی تو مالوه و تو زانی دینوی بشبه برچه تقشد بیدن وقتی تو تکی کوری که خاص دن کوری که با برچه نه صحیه بس وقتی تو تکی کزیک و تنوی آن تو مالوه همین گفت پلی کزیک برچه جا قشنا بیتو ناوریتن جا ما بوچی که کزیک وقتی مزیت لیدای دا هر قشنا بیتون دا خصا یعنی مینت نرم متشتكي مهمش بيركب بجمع كازي چند هلمة برچه خوبه راستی یعنی سر هوت منت مثلا هكي هين كلنا ببا 3 ساعات و 4 ساعات هر عادية بس از ده لما حتى شبه يعني بدي 10 ساعات هلمة ببا بوچي از دي بشبه شو ماشين ببن بمشي بس نبت بوليفكام بتا الزيت قصة بس هكا ملو شبه ده ببا يعني روجا كامل انجي تو بشبه لبدي حتى روجا باشتر بس هكا نبت مثلا بوليفكا بتا الزيت شي ظرفة كي كبر خو بس ازعاج راستی وقتی ملو ظرفت نبيت إجا هموصة باشترك وأس نكلم ده نيفرو حتى شبه درنگ بري أس نفهم كاساعت إيكا دوا دوستا نظام كده كانجي نفهم وبشتنجي شو مودشني نفهم ونيلا تو 10 ساعات بليا ببا تو شي 2 ساعات جي بليا ببا تو شي 5 ساعات بليا ببا صحكي وقت تخو يعني كاتو ده چند شي بس أزل ما ببا چكو أس هر المال و بتر يعني دي فايدة يجيبنا برچون بتر نرمد بيتن وقتي أس بتر زيتة تفهم ببا